السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله أصدقائي. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله بخير. طبعا التحديث هذا الجديد اللي اجى هذا مثل ما تشوفون، هذا طبعا هذا اوقات جماعة راح تصادف عندهم هاي الوجهية مال هاي بي. هاي شلون راح تغيرها؟ تجي على الضبط، تجي تنزل جوا، شوفوا تنزل جوا. لا احنا هسه ما نزلنا. ننزل على هاي. على الخصوصية. تمام هاي. تكتب هيجي. هذا طبعا تطبيق كلش حلو. هذا خصوصية والاجتماعية. شوفه ساعة الانتظار، هسه انا بساعة الانتظار تفعل هيجي، ترجع تروح تموت تطب قيم، تطلع قيم، راح تطلع عندك هاي. ماشي شبابنا، تريد تغيرها ترجع على الأولى، إعدادات، خصوصية والاجتماعية، تجي على ساحة الانتظار. هاي ساحة الانتظار. وهاي شنو تريد بعد؟ مميزات الإعجاب داخل المباراة، تفعلها تعطلها، ظهور الجزيرة، شنو تريد موجود هنا. تريد تعرض الزي للأصدقاء، خاص، عام، شنو تريد؟ خاص يعني شنو ما حد يشوفه، خاص. تريد عام كلها تشوفه. ماشي شباب، وتحياتي لكم، لا تنسونا باللايك والاشتراك حبايب قلبي. هسه مثل ما شفتوا، هسه هذا عندنا، هذا شوفوا الطبع عليه كلش حلو، هذا مضبوط حلو، يعني ترتب بيه. توقف الرسومات شوي، هذا شوي هيك كبره، تخليها نقطة تريده توديه. شوفه مثل هذا هنا انا اريده، بس احنا ما يطلع مثل هذا. شوفوا، وتحياتي لكم.